النوع الثاني. ستستمع عن الحوار القصيرة من الشريط وتطلب أن تختار الإجابة المناسبة للأسئلة التي تسمعها بين أليف أو باء أو جيم أو دال، ثم ضع علامة نقطة على حرف المختار في ورقة الإجابة. السؤال لرقم 18. السكن. السلام عليكم. وعليكم السلام. أين تسكن يا حسن؟ أسكن في حي المطار. وأين تسكن أنت؟ أسكن في حي المنطقة الصناعية لاويا سولو. هل تسكن في البيت؟ نعم، أسكن في البيت. ورقمه 9. هل تسكن في البيت؟ لا، أسكن في الشقة رقم 3 في الدور الرابع. الرقم 8. ماذا يسأل أحمد إلى حسن؟ الرقم 9. في أي دور الشقة لحسن؟ الرقم 10. مرحبا، أي خدمة؟ أريد سمكا ولحما ودجاجا. تفضلي، السمك ولحم والدجاج. وماذا تريدين أيضا؟ أريد خيارا وبصلا وطماطم. السؤال: أين وقع هذا الحوار؟ الرقم 11. سلمان من إندونيسيا هو مسافر إلى مكة للصلاة في المسجد الحرام. هو مسافر إلى مكة بالطائرة. السؤال: أين يسافر سلمان؟ الرقم 12. ماذا تطلبين من الطعام؟ بعض السمك والأرز من فضلك. وماذا تطلبين من الشراب؟ ماء من فضلك. السؤال: ماذا تسأل المضيفة إلى المرأة؟ الرقم 13. إلى أين تذهب يا غسان؟ أذهب إلى المدرسة. الوقت مبكر. الساعة الآن 6 صباحا. المدرسة بعيدة عن البيت. السؤال: عن أي شيء حدث قاسم وغسان؟